لم يستبعد الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الأربعاء تلقي مساعدة عسكرية من أمريكا في العملية التي قال أن شنها بات مسألة وقت على إدلب السورية، مشيرا إلى أن التعاون بين أنقرة وواشنطن يجرى على كافة الصعد. وأتى تصريح أردوغان في معرض رده على سؤال حول ما قاله الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حول العمل مع نظيره التركي بشأن قضية إدلب. وقال الرئيس التركي في إطار رده على سؤال حول تصريحات نظيره الأمريكي: يمكن أن يكون هناك تضامن بيننا على كافة الصعد في أي لحظة، وفقا لوكالة الأناضول التركية. وأضاف الرئيس التركي في إطار رده على أسئلة حول إمكانية مشاركة الطيران الأمريكي في العملية وعن اسمها قائلا: كما قلت سابقا، قد نأتي ذات ليلة على حين غرة، وهذا يعني أن نأتي بكل شيء. وبشأن موقف روسيا من العمل العسكري الذي تعتزم تركيا تنفيذه، قال الرئيس التركي: زملاؤنا الذين أجروا محادثات مع الروس لم ينقلوا شيء من هذا القبيل، ولا أعتقد أن روسيا ستأخذ طرف في مثل هذا السيناريو السيء على حد تعبيره. ومع تقدم القوات الحكومية السورية في ريف إدلب الشرقي وبعد سيطرتها على محيط مدينة حلب بالكامل، خرج أردوغان ملوحا بشأن عملية عسكرية على إدلب، وقال عن ذلك الأربعاء: قد نأتي ذات يوم على حين غرة، وفقا لتعبيره.